اليوم ان شاء الله عندنا فيديو جديد ودرس جديد ان شاء الله في تعليم الكروشيه. اليوم غادي نخدموا هاد الصاك هذا اللي كيجي على هاد الشكل هذا. صاك غزال والاستعمالات ديالو متعدده، كيتخدم بهاد الكاروات هادو وكنجمعوهم وكيعطيونا هاد الشكل هذا. كالعاده كنقدم الدروس ديالي للمبتدئات. خدمنا غرزه حشو، خدمنا عمود بلفه، وهاد الصاك راه غادي تخدم غير الغراز اللي خدمت معاكم، يعني حاجه بسيطه. كتخدمي الكاروات على القياس اللي بغيتي الصاك يكون موين كتخدميهم بين وبين، بغيتي الصاك يكون صغير البنيته صغيره كديري هاد الكاروات غير صغار، بغيتيه اللي كنتي سيداتي كديري كاروات شويه كبار. انما القاعده راه ما كتغيرش. كنخدموا 16 مربع اللي كنحتاجو في هذا الصاك، 16 مربع، غير الحجم ديال المربع هو اللي كيتغير. اذا على بركه الله. اذا غادي نحتاجو المربعات بهذا الشكل هذا. كنحتاجو باش نخدموا هذا الصاك هذا كنحتاجو 16 مربع. 16 مربع. كيفاش غادي نخدموا هذا الصاك؟ القاعده اول حاجه كنخدموا 4 المربعات وكنجمعوهم مع بعضياتهم. غادي يبقاو لينا الاخرين 12 مربع. 12 مربع الاخرين كنجمعوهم 3 ب3. اذا هنايا جمعنا 3 ب3 عندنا 12. والقاعده الاولى باش كنبداو الصاك هي 4 المربعات كنجمعهم من بعضياتهم. دابا غادي نخدم معكم كيفاش نخدموا المربع، عاد نوريكم الطريقه باش نجمعوا ان شاء الله. نحتاجو كروشي، الصوفه تكون شويه غليظه. بسم الله. كالعاده عقدة البداية نخدمو 8 سلسلات. جوج، 3، 4، 5، 6، 7. نديرو غير 7 دراك لان الصوفه شويه غليظه. نجمعوهم منزلقه. نطلعو ب3 سلسلات، 1، جوج، 3. ثلاثه سلسلات طلعنا بهم كيشكلوا لنا عمود. اذا غنزيدو جوج الاعمده، جوج، نزيدو الثالث، ثلاثه الاعمده، 3 سلسلات،
3 أعمدة أخرين. إلا لاحظتوا راه كنخدم هاد الخيط ديال البداية، كنخدم فوق منه باش ما تنساش ديال الخدمة من بعد. 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة أخرين، ثلاثة السلسلات، 3 الأعمدة أخرين. إذا خدمنا 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة. عندنا نزيدو دابا 3 السلسلات، وغادي نجمعوها مع 3 السلسلات الأولى اللي درنا. غنطلعو السلسلة الأولى الفوقانية ونجمعو بمنزلقة. نطلعو 3 السلسلات، وغادي نبداو نخدمو فوق كل عمود عمود. باقي لنا 2 أعمدة غنخدمو فوق منهم عمود عمود. هاد الفراغ اللي درنا في الاول غنخدمو فيه 4 الأعمدة، 2 الاولين، 2 سلسلات فراغ، 2 الثانيين. ثلاثة الأعمدة هادو فوق كل عمود عمود. الفراغ، 2 سلسلات، 2 أعمدة عفوا، 2 سلسلات فراغ، 2 أعمدة. هادي دابا الزاوية الثانية. المربع بدا كيتكون عندنا. ثلاثة الأخرين فوق كل عمود عمود. الفراغ، 2 أعمدة، 2 سلسلات، 2 أعمدة. ثلاثة الأخرين فوق كل عمود عمود.
الفراغ، جوج أعمدة، جوج سلسلات، جوج أعمدة. كنجيو لهاد السلسلة هادي اللي شكلنا بها الارتفاع، كنخدمو في العين الأولى، كنجمعو المنزلقة، المربع ديالنا بدا كيتشكل صافي، وكتمشي على هاد الطريقة، كتبقاي غادا وتخدمي فوق كل عمود عمود، وفي الفراغات كديري جوج أعمدة، جوج سلسلات، جوج أعمدة، حتى كتاخدي القياس اللي بغيتي. أنا غنزيد معكم سطر، كنطلعو 3 سلسلات في البداية فوق كل عمود، عمود، يعني الأعمدة غاديين وكيتزادو، كل سطر كيتزادو. الفراغ نديرو فيه جوج أعمدة، جوج سلسلات، جوج أعمدة. فوق كل عمود عمود، في الفراغ جوج أعمدة، جوج سلسلات، جوج أعمدة. فوق كل عمود عمود، في الفراغ عاوتاني جوج الأعمدة، جوج سلسلات، جوج الأعمدة. يعني هادو الزوايا ديال الدائرة، وما تغلطيش في الحساب باش تيجيوك الزوايا مقادين، ما تجيكش زاوية جهة أكثر من جهة. فوق كل عمود عمود،
اخر زاوية، جوج الأعمدة، جوج سلسلات، جوج الأعمدة. نخدمو هاد الثلاثة اللي عندنا هنايا فوق كل عمود عمود، يعني كل عمود فوق منه عمود، ما نخليو حتى شي عمود. الا نسينا واحد غادي يجينا العدد يبدا يتناقص لينا ويجينا القنات يجينا عوجين. واحد جوج الثالث هو اللي كنديرو فيه ثلاثة سلسلات ديال البداية، غادي نجمعو فيه بمنزلقة. قبل ما نساليو الخيط كديرو هكا كما تنسميوها اون مايون لير. هاد الخيط هذا الاول كنا خدمنا عليه ما نخافوش منه، نحيدوه. اما هاد التالي هذا خصنا ندخلوه هنايا وسط الخيوط. كديري هاد البرا ديال البلاستيك ولا تجرب الكروشيه اللي متواجد عندك. اللي كنسميوها في الكروشيه كندفنوا الخيط. عفوا باش ما يعاودش يتنسم. صافي دابا كتقطعيه لان لو طرافاي خصو يكون تري بروبر، ماشي ديري صاك والخيوط مهودين. اذا هذا هو المربع ديالنا. كتخدمي في الحجم اللي بغيتي، ولكن الطريقه راه هي غادا وكتخدمي عمود فوق عمود فوق عمود فوق عمود فوق عمود. كتجي لهاد الزاويه هادي في الفراغ كتخدمي جوج اعمده، جوج سلسلات، جوج اعمده وكتكملي. اذا نوريتك الطريقه دابا كيفاش تخدمي هاد لي كاري هادو. دابا كيفاش غادي نجمعوهم. كتاخدي كروشي شويه رقيق ماشي غليظ بزاف، بغيتي تجمعيهم غير بهاد الابره ديال البلاستيك حتى هي راه مزيانه. كتركبي فيها الخيط وكتخيطي كتجمعي هاد الفي هادي مع هادي وكتبقاي غاده. بالكروشيه كتجي بلي براتيك صراحه. انا اختاريت لكم هاد اللون الصفر باش تبان لكم الخياطه مزيان. اذا قلنا غادي نجمعوا هادو بربعه. الوجه ديال الكاروات يكونوا من هنايا والدار ديالهم
اذا غادي نبداو بهاد جوج الاولين، غادي نجمعو دو فاصون الجميع يمشي من هنايا من اليمين لليسار. غادي نبدا بهادو، كتشدي الكروشي كتحطيه في هاد الفراغ ديال هاد الزاويه مع الفراغ ديال الزاويه الثانيه، كتشدي الخيط باليد اليسرى وكتجريه بالكروشي. كنعاودو هنايا غرزة حشو، صافي وكنستمروا كل عمود كنجمعوه بعمود، كل عمود نجمعوه بعمود، كل عمود ساهله، غير ما تضيعيش من عمود تمشي لعمود اخر، لا كل عمود مع عمود بغرزة حشو. هنايا كتهزي هاد الجوج الاخرين كديري الكروشي من الفراغ ديال هاد الزاويات بجوج، كديري غرزة حشو. تزيدي وحده اخرى هنا في الزاويه كنديروا جوج غرز حشو، صافي وكتستمري حتى كتكملي هادو جوج حتى هما. فوق كل عمود عمود. هنايا فهاد الزاويه هادي كنجمعوها مع الزاويه اللي تحت منها، ولكن كنديروا جوج غرز حشو. نقطعوا الخيط نخدمو هكا وحده اون مايون لير ونجرو.
هادو غادي ندفنوهم من بعد. صافي دابا خصنا نجمعو من هنايا لهنايا. اذا نفس الطريقه، الزاويه على الزاويه، جوج غراز حشو، ونخدمو فوق كل الاعمده الفوقاني والتحتاني، نجمعهم بغرزه حشو. ما تزايريش يدك بزاف وما تلقاش بزاف. دابا وصلنا هنايا، كنخدمو وحده ما بين الزوايا، كنمشيو تاني لهاد الزاويه، كنهزوها مع الاخرى بجوج غراز حشو، وكنستمروا. هذه هي الطريقه باش غادي نجمعوا الصاك ديالنا كامل. هاد الصاك راه داير ضجه عند الفرنسيات، لانهم كيبغيو لا سامبليسيتي بقى هادي وصلت للزاويه. الزاويه قلنا كنجمعوها بزوج غراز حشو، نقطعوا الخيط ديالنا ونخدموا غرزه وحده ونجروا. ها المربع ديالنا، هذه القاعده ديال الصاك. نكتفوا بهذا القدر في هذا الفيديو ان شاء الله، وفي الفيديو القادم غادي نجمعوا الصاك كامل. كنشكر المتتبعات ديالي كاملين والبنات اللي التحقوا بيا مجددا. كنشكركم على الدعم ديالكم والتعاليق ديالكم، ومرحبا بكم دائما في قناه سكينه، قناه البساطه. في امان الله. اليوم ان شاء الله تتم الفيديو اللي درت معكم البارح ديال هاد الصاك هذا. خدمت معكم كيفاش كنخدموا المربع، وريتكم الطريقه كيفاش كنجمعوا المربعات مع بعضهم. جمعنا القاعده ديال الصاك اللي هي 4 المربعات، وكنت وريتكم 12 مربع اللي مجموعين 3 ب3. شنو كنديروا دابا؟ عندنا هاد 4 المربعات، كنجيبوا 3 المربعات وكنجمعوهم مع هاد لو كوتي هذا. يعني عندنا 4 المربعات، كنجيبوا 3 مربعات مجموع مع بعضياتهم وكنجمعوهم مع هاد المربع هذا، كنجيبوا 3 الاخرين
اللي مجموعين تا هما 3 اخرين كنجمعوهم مع هذا المربع هذا. كنجيبو 3 الاخرين هي 9 وكنجمعوهم مع هذا المربع هذا. كنجيبو 3 الاخرين اللي جمعناهم كنجمعوهم مع هذا المربع هذا. هنايا ركزي معايا سيداتي، القاعدة فيها 4، عندنا 3 وهنايا 3 وهنا 3 وهنا 3. أول خطوة غادي نديرو إن شاء الله غادي نشدو هاد 3 الأولين للفوق، ركزي معايا، وغادي نجيبهم على 3 اللي حداهم. ودائما تيبقى لينا واحد، هذا نسايه. غتجمعي 3 اللي عندك. نعاود معاك، المربعات بربعة هما هادو، 3 اللي لصقنا الفوق هنايا غادي تهزي من هاد الزاوية هادي ديال المربع الأول اللي على اليسار، هادو إن شاء الله غادي نجمعوهم. كروشي نجمعو هاد الصفر اللي بدينا بيه مع هذا. بسم الله. غرزة حشو، الخيط هذا الخيط القصير غادي نخدمو عليه. اذا شنو كنا قلنا في الدرس الاول؟ قلنا هاد الزاويه هادي كنديرو فيها 2 ديال غرز حشو، الاولى الثانيه. هنايا غادي نبداو غاديين كل عمود نجمعو بعمود، دائما غرز حشو. كتستمري حتى كتكملي السطر ديالك. الا لاحظتي هذا خدمنا عليه هذا الخيط هذا، كما قلت لكم الخدمه خصها تكون نقيه. صافي تحيدي ما تخافيش منه. الزاويه ندير فيها 2 غرز حشو، هنايا كنهزو هنايا هاد الخيط اللي بدينا بيه مع هذا هنايا باش كنجمعو المربعات مزيان. دائما غرز حشو، كنجيو للزاويه هادي مع الزاويه هادي 2 غرز حشو. صافي وكتستمري هكا بنفس الطريقه حتى كتكملي هادو. اذا خيطنا هادو هاد 3 مع هادو
ودائما غتبقى لنا وحده هنايا، هادي نسايها. شنو غادي ديري دابا؟ غادا تجيبي 3 الاخرين، ديما غادا هكا، ديما 3 اللي عندك من هنايا تجيبيهم عند هادو. وغتبقى لينا وحده، هادي نسايها. اذا غادي نجمع هاد 3 ونرجع لكم. دابا نمشيو ل3 الاخرين اللي متكين عليهم اللي بقاو لينا. راه غير غتبقاي غاده ودايره الخدمه باينه واضحه. 3 الاخرين غادي تا هما نجمعهم ونرجع لكم. دابا بقاو لنا 3 الاخرين، غيبقاو في المقابل ديالهم 3 اخرين. يعني راه الخدمه كتبدا غاديه، انت كتخدمي وكتفهمي غادا كل 3 على اليمين ديالك كتزديو مع 3 اللي قبل منهم حتى كتكمليهم. هادو هما 3 الاخرين ان شاء الله حنا غادي نخدموهم. غرزة حشو، في الزاويه 2 غرز حشو، وهذا الخيط كنخدمو عليه. الزاويه ضروري من 2 غرز حشو باش كتجي الزاويه مقاده. صافي، وكنستمروا فوق كل عمود عمود. كل عمود عمود، ونستمروا حتى نكملوا السطر ديالنا. وهذا الشكل اللي نحصلوا عليه. شتي الكاروات اللي كانوا كيبقاو لينا في الجناب، هما اللي كيشكلوا هاد الديكور الزوين هذا. هنا كتجي هاد البلاصه بوحدها كتتنا بلا ما تنها. شتي بغيتي على هاد الجهه هادي، بغيتي على الجهه الاخرى، انت اللون اللي عجبك. اذا شنو غادي يبقى لينا دابا؟ دابا غادي تجيبي اللون اللي بغيتي تخدمي به هاد لابارتي هادي اللي غادي نبداو فيها هاد اليدين هادو. غتعاودي تجيبي الكروشي اللي شويه غلط من الكروشي اللي خيطتي بيه، وغادي تبداي. الصاك عندك هو هذا الشكل اللي بغيتي، غتاخدي هاد لو كوطي هذا تبداي من هنايا. غرزة حشو، وهذا الخيط غادي نخدمو عليه. هاد الفراغات غرزة حشو، ونبداو غاديين غرزة حشو تنساليو.
ونخدمو على هاد الخيط هذا. كنخدمو على داك الخيط باش يجيش لنا الديفو، مبقاوش عندنا الخيوطه زايدين. دابا يمكنك تقطعيه، ما تخافيش منه، انك تثبتيه بالخدمه صافي. وتكملي السطر كله غرز حشو. ملي كتوصلي هنايا لهاد الزوايا هادو ضروري ما ديري جوج غرز حشو باش كيبقى هاد لونغل هذا بوينتو، وتكملي السطر ديالك. ملي توصلي تاني لهاد لونغل هذا جوج غرز حشو. انا غادي نكمل السطر ونرجع لكم. كملنا هاد الدوره هادي، يمكن لك ديري جوج سطور ولا ثلاثه انت والذوق ديالك. دابا هاد لو بوين دو ديبار اللي بدينا منه غادي نكملو، ولكن غادي نخدمو غير حتى لهنايا، غير حتى لهاد لونغل هذا. ما غاديش نبقاو نهبطو هنايا ما نبقاو نديرو حتى شي حاجه. في هاد لونغل هذا غادي نديرو ليد ديال الصاك اللي متكونه من 50 سلسله. واللون باش تخدمي كيبقى الذوق ديالك. انا خدمت لكم الصوف اللي متواجده عندي، واصلا هاد لي صاك هادو كيتخدموا بالوان مختلفه. نمشيو بغرز حشو فوق كل غرزه حشو غرزه حشو. غرز بسيطه وسهله. كل غرزه ادير عليها فيديو حاطه في دروس ديال تعليم الكروشيه بالنسبه للبنات الجداد. وصلنا دابا لهنايا، نجيو لهنا لهاد الراس ديال هاد لونغل هذا، نديرو غرزه حشو وغنديرو 50 سلسله. واحد جوج وصلنا لهاد لونغل هذا، كملنا هاد السلسله هادي. نجيو للوسط هاد الزاويه هادي ونديرو غرزه حشو ونكملو السطر ديالنا كله غرز حشو. يعني ما خدمناش هنايا صافي، هنايا ما غاديش نبقاو نخدمو. ونمشيو بغرز حشو تنوصلو للجهه اللي مقابله مع الصاك. هنايا كل جهه مقابله جهه غادي نديرو فيها سلسله. وصلنا دابا للزاويه المقابله لهذه اللي درنا فيها سلسله، حتى هي غادي نخدمو فيها
50 سلسلة نخدمها ونرجع لكم. كملت 50 سلسلة ديالي. اذا غادا نجي لهاد الزاوية تاني ونثبتها بغرزة حشو، ونستمر بغرز حشو. دابا غادي نمشي بغرز حشو، غرز حشو غرز حشو حتى نوصل لهاد السلسله هادي. هاد السلسله غادي نخدم عليها غرز حشو ونتبع هاد لابارتي هادي، نوصل لهاد السلسله نخدم عليها غرز حشو حتى نخدم السطوره اللي بغيت. دابا بدينا من هنايا، بدينا غرز حشو، مشينا خدمنا هاد السلسله ودرنا، رجعنا مشينا فوق السلسله هنايا خدمنا غرز حشو حتى خدينا القياس اللي بغينا في اليد ديال الصاك. وصلنا لهاد السلسله هادي، مشينا بغرز حشو، وصلنا للسلسله غادي نخدمو فوق منها غرز حشو. ونستمروا حتى نكملوا السلسله ديالنا. وصلنا للسلسله الثانيه، اليد الثانيه ديال الصاك، حتى هي غادي نمشيو معها بغرز حشو بحال اللي درنا في هاد الاولى صافي. وغنبقاو غادي نخدمو هكا دايرين. تبقاي غادا بغرز حشو حتى تاخدي القياس اللي بغيتي في اليدين ديال الصاك. انا غادي نكمل سطر ونزيد سطر اخر ونرجع لكم. صافي نخدمو حتى نوصلوا للبوين دو ديبار منين بدينا، بلاصه منين بدينا في الاول، ونقطعوا الخيط اون مايون لير ونجرو. هذا خصنا نثبتوه مزيان. ونقطعو دابا منخافوش منه. الصاك ديالنا ساليناه، بغيتي اليدين في هذا لو سونس هذا، ما بغيتيش كتقلبي الصاك كيجيوك اليدين هكا مقابلين. هذا الصاك اللي خدمت معاكم، وهذا الصاك اللي خدمت بوحديتي. اذا كنتمنى الصاك ديالي يكون عجبكم، راه بسيط وراه شرحت لكم المراحل خطوه بخطوه. اللي ما فهمت شي حاجه تخليها ليا في لي كومونتير. يلا حبيباتي، في امان الله.